أيها المسلمون، اتقوا فتنة ينتشر شرها وفسادها إلى الصالحين كما أصاب الظالمين، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. احذروا فتنة العقيدة الباطلة والآراء المنحرفة والأخلاق السافلة. احذروا كل فتنة في القول أو في العمل، فإن الفتن أوبئة فتاكة سريعة الانتشار إلى القلوب والأعمال، إلى الجماعة والأفراد، فتصيب الصالح والطالح في آثارها وعقوبتها.